غادي مزيان، اموركم هانيه. اش خباركم؟ دوزتوا نهاركم بخير؟ اليوم هنحط لكم فيديو جديد غادي نصاوب فيه كي كنقولوا على طريقتنا مراكش، كنقولوا غنصاوب فيه الترده. دابا كل مدينة شنو كيقول ليها، ما عرفتش شنو كل مدينة ديالكم شنو كتقدروا تقولوا على حسب سميتو الخبز. المهم كل واحد يقول لنا شنو كيقول في كل مدينة شنو كيقول عليها. حنا كنقولوا ليها الترده، يعني بالعدس والفول، بصله ومطيشه، فليفله اللي بيزيد البطاطا كيديرها. المهم هذا هو اللي كنديرو كنستعملو، كتجي زوينه. ما تنساوش حتى الحلبة كتجي زوينة بها. المهم البنات، اليوم غادي نصاوب الترده، الفول والعدس فليفله حارة، وغادي نوريكم كيفاش غادي تجي في الطريقة. معايا الفيديو، ما تخرجوش من الفيديو، خليو لي واحد ال like وخليو لي واحد الاشتراك في القناة الله يسهل عليكم. صافي البنات، هنا غادي نشد واحد البصيله، هنا غادي نقطعها. شديت بصله صغيرة، ما بغيتش نكثر البصله بزاف. المهم صافي، هنا قطعت البصله، هنا غادي نقطع نزيد شوية اللي بقى نقطع هاد الكركوبه ديال المطيشه. هنا غادي نرمي هاد العدس والفول اللي نقيتو وغسلتو، غادي نرميه هنا. من بعد غادي نجيب القزبر، غادي نرميه واحد شوية. بعد ندير الزيت هي الاولى، غادي ندير هاد الترده هادي بالقديد، يعني ضروري غادي ندير فيها شوية القديد باش تجي زوينة ومذاقها زوين. هنا البنات وليت درت القديد، راه هو دري واحد شوية، ودرت سميتو درت القوام ها هو. وهنا غادي نشحرو مزيان.